يا عفو الله على هالبلوة. الو، ايه سعيد، bonsoir، وينك؟ عم تأرجل على السطح؟ إيه، بتعرف انت وعم تأرجل على السطح العالم وين صارت؟ بالسعودية سعيد. شو بدي اقول لك، مهربين شيء بقلب الرمان. شو مهربين؟ حمض الليمون. شو مهربين؟ مهربين شيء ما فيني اوضح، يعني بدي اوضح ليجوا يلموني لتفهم شو. ايه هديك الشغلة. أنا عارفة مين مهرب؟ ما بعرف مين مهرب، بس حب فهمك لقلك إنه لك العالم وين صارت، وأنا أقول لك جيب لي شلخة أوركيديه، شلخة تم السمكة، نمنة مش فطلي إياها من عند أم سليم، ما بتعرف تهرب شي. قل لك جيب لي نص كباية أنكل بانز، كباية عدس، رايتني اجرتك مع العدس المجروش، ما كنت تعرف تهربهم. على كل حال سعيد بدك تشفط لي كل شي في رمان بالسوق وتيجي عايزتهم، بدنا نهرب، بلش نهرب انا وياك، لانه لا بطاقة رح تنفع ولا كراتين اعاشة ولا بطاقة بنزين هلا عم يعملوها جديد ولا شي. بدنا نبلش نهرب بالرمان. بيكون انقطع الرمان. شو بيأثر؟ ها بمسلسل 2020 بلشوا يهربوا بالفليفلي، بالبطاطا، بالباتنجان، بالسرماية. بدي هرب لك سرماية تلقك عنيعك، لا قلي كل شي ممكن ينحشى فيه شي. ولا ولا بدي هرب بشعري، هاي الماكسيمو اللي عندي. يلا شرف دين الرمان عدين الفو.